4 عطور عالمية تفوقت على كريدا فانتوس في الأداء. وأزيدكم من الشعر بيت فيها جمالية رائحة لا توصف. طبعا العطور هذه أنصحكم فيها في الصيف، عطور جدا جميلة. رقم 4 كلوب دي نويت من براند أرماف، أنصحكم فيه. رقم 3 مون بلانك اكسبلور، أيضا فيه تطابق عالي لكريدا فانتوس لكن أقل أداء. ورقم 2 سوبر ماسي نوت اونلي انتنس من براند أفنان، تفوق في الأداء. رقم 1 وهو الأفضل مورنينج تشيز، عطر جدا جميل.